دفن في بلاده في مسقط رأسه في بوزقان. ونزيد نقول لكم ماذا بكم ما ديبلاسيوش لعندنا، خاطركش الحالة الصحية ماهيش مليحة. ماذا بكم تقعدوا في دياركم. الحالة نتاع الوباء هذا في بوزقان عزازقا ما تشكرش. C'est une situation inquiétante. نطلبوا من جميع اللي يعرفوه صحابه وحبابه يقعدوا في ديارهم. وانا كطبيب نطلب من حبابة il faut pas qu'ils hésitent à aller se vacciner. نشكرهم على الوقفة اللي وقفوا معنا، نشكروا المستشفى هذا بني مسوس، نشكركم انتم les journalistes، كنتوا دائما تعيطونا على تسقسيو على صحته. هذا هو نور الدين، توفى والله يرحمه. درك اكدوه لنا الصباح، ما حبيتش حبيت نخلي يجوز الوقت نتاع العيد هذا حتى الوحدة، قلت نخلي الناس يعيدوا باش ننشروا هذا الخبر. درك انا اللي اكدت، انا اللي شفت، انا اللي constaté le décès. نور الدين الله يرحمه غني عن كل تعريف. هذه هي المكتوب نتاعو الله.